مساكم الله بالخير ويا هلا وسهلا فيكم في حلقة من هذا البرنامج اللي هو اسمه مقال في العلم. مقال في العلم أنا مخليه لجمهور متخصص، جمهور يهمه يعني بعض الأمور المتعلقة في مجال معين، في الغالب راح يكون مجال تخصصي في العلاج النفسي. آم، دائما أنا أحذر الطلبة اللي يجون أو الأخصائيين اللي يتدربون عندنا أو الأطباء اللي يعني يجون يتدربون ويشوفون العلاج النفسي، دائما أحذرهم من شغلة وايد مهمة اللي هي عدم الانسياق وراء ما يقوله المتخصص بشكل يعني عمياني. ليش؟ لأن العالم يقول غير العلم الكثير، بمعنى ليس كل ما يقوله العالم بعلم، مو كل شيء يقوله العالم علم. كثير من الأشياء يعني تكون خطأ، وهذا الخطأ يترتب عليه أخطاء وايد في الممارسة، ويطلع لك أجيال يعني تحمل شهادات نعم، ولكنها تمارس العلم بطريقة يعني خاطئة. ولا أقصد هني أنه ممكن يكون في سوء نية، ولكن أحيانًا الواحد ترى مع الممارسة الإكلينيكية، مع إنه يعني يسوي وايد من الأمور اللي يتعود عليها تلاقيه يخطئ. لذلك ترى دور الطالب في توجيه المعلم وايد مهم، لأنه يمثل له تحدي إنه هو يتطور ويستطيع أن يرد ويجيب. أنا هني أبي أذكر أكثر من حادثة صارت لي خلال يعني فترة يعني ممارستي للعلاج النفسي. آآ يعني أبي أذكر موقفين معلمين في ذاكرتي بصراحة، تذكرت أحدهم قبل كم من يوم. في واحد من المؤتمرات اللي كنا حاضرينها اللي تحدث عن التطور في المجال والأشياء اللي يعني من هذا القبيل، واعتلى المنصة يعني مجموعة من يفترض فيهم أنهم جايين يحاضرون فينا ويتكلمون لنا عن الجديد في المجال. للأسف وكان الموضوع يتكلم عن الموجة الثالثة في العلاج النفسي المعرفي السلوكي، وهي موجة يعني بلشت في التسعينات وآخذة في التطور، ولنا فيها بعض التحفظات المنهجية تحديدا، وإن كانت فكرتها فكرة رائعة، وأنا ظني أن هي جزء من العلاج المعرفي السلوكي في موجته الثانية، لأنه هو قابل لأنه يستوعبها. ما يعني هذا الكلام لن يقدم أو يؤخر، لأنه هو يظل رأي علمي جميل إنك أنت يعني تعرضه، ولكن لن يترتب عليه الكثير سواء يعني أنت أخذت هذا الرأي أو بذاك، لأنه هي موجة صاعدة ولها بعض يعني التطبيقات العملية الجميلة، وأنا شخصيا أستخدم كثير من مهاراتها، لأن هي في الأساس مهارات نابعة من هذه الموجة الثانية. وإن كانت الإضافات الأخرى هي اللي تكون يعني محل تحفظ. زبدة الكلام أن في هذا المؤتمر اعتلى المنصة مجموعة ممن يفترض فيهم أن يكونوا مختصين، روجوا للعلاج الجدلي السلوكي dialectical behavior therapy. سأل أحد الحاضرين سؤالا منطقيا اللي هو لماذا يسمى علاجا جدليا؟ ليش كلمة الجدل في الموضوع؟ وكلمة الجدل في اللغة العربية يعني من استخدامنا لها هي كلمة متحيزة عاطفيا. أنا ما أدري شلون قطع العبارات كذي. قال هو مش اسمه العلاج الجدلي، هو العلاج الجدلي، من الجديلة الجدايل. أنا بصراحة وقتها كنت يعني شديت كرافتتي وقمت بشكل تلقائي. قعدني يعني واحد من
الزملاء الأصدقاء اللي موجود قال اقعد خلاص، لأن بصراحة يعني لم أستطع أن أمتلك شعوري، لأن الفكرة عميقة جدًا تم تسطيحها بسبب سوء في الترجمة والفهم. أنا ما أعتقد أنها سوء الترجمة بس، هي سوء بالفهم، لأن هذه تسمية لها تاريخ في الثقافة الغربية تمتد إلى عصور اليونان، لأن الجدل معناته إن إحنا نوفق بين الآراء، نجيب رايين ونخليهم قدام بعض ونطلع بفكرة جديدة. هذا في بداياتها الفلسفية في أثينا وما جاورها، ولكن مع تطور الفلسفة خصوصا في ألمانيا طلع لنا الفيلسوف ويليام فريدريك هيجل، وطلع في هذه الفكرة، فكرة الديالكتيك. فالديالكتيك أو dialectic مثل ما ينطقونها في الإنجليزي، فكرة الديالكتيك تقوم على أن الأفكار أو التطور في مستوى الأفكار يأتي من خلال أن الفكرة تحمل نقيضها، وبالتالي هذه الفكرة أمام نقيضها يشكلان مع بعض توليفة جديدة تعتبر دافعا للتحرك والتغيير. وهذا التغيير الجديد، التوليفة بين الفكرة ونقيضها، يؤديان إلى توليد فكرة جديدة thesis، وهذه الفكرة لها نقيضها، تحمل نقيضها في بين كنفاتها، وتؤدي إلى تكييف جديد وتطلع فكرة جديدة أيضا تحمل نقيضها، وهكذا. فبدايتها هي الأفكار ونقيضها وما يترتب على التوفيق بين النقيضين، وهذا ترك أثره في ديالكتيك كارل ماركس، هذا الفيلسوف الألماني أيضا، اللي اختلف مع هيجل في أن جعل منطق الديالكتيك هذا جعله أنه ينطلق من مش عالم المثل والأفكار، بل من عالم الواقع، بحيث أن الواقع يشكل فكر وهذا الفكر له نقيض وهكذا. فلذلك تحدث كارل ماركس عن ديالكتيك المادة، وله مصطلح مشهور هو مصطلح المادية التاريخية، لأنه هو ينظر إلى أن المجتمعات، واقع المجتمعات له نقيض. مثلا العبودية نقيضها الحرية، والصراع بينهما يؤدي إلى مرحلة جديدة هي مرحلة القانون والدولة، وهكذا إلى أن تصل إلى المجتمع الاشتراكي الذي يحمل نقائضه، فتوصل إلى المجتمع مثل ما يقول كارل ماركس الشيوعي، وهكذا. إذا كلمة الديالكتيك كلمة لها تاريخ، لها فهم، ولها بعد في الثقافة الغربية، اللي سحبت من عالم المثل والأفكار مال هيجل في بداية تشكيل فكرة الديالكتيك إلى الجانب المادي منه في فكر كارل ماركس، وما تبع من تطوير لهذه الفلسفة وهذا المنطق، إلى أن استفادت من العلوم النفسية في أن تقول أنك أنت فكرة الديالكتيك في علم النفس أو العلاج النفسي الجدلي السلوكي تقوم على أنك أنت تستطيع أن تقبل قصورك ونقصك ومشاكلك ومرضك واضطرابك، وفي نفس الوقت تسعى إلى تغييره. أنا مريض مثلا في الإدمان، وأقبل مرضي وأقبل عجزي وأقبل ما يترتب على ذلك من آثار سلبية تؤثر فيني أنا الحين، وفي نفس الوقت أسعى إلى هذا التغيير من أجل أني أنا أتخلص من آثاره أو أتقبل ما لا يمكنني أن أغيره، وهكذا أطلع بشعور جديد وفكر جديد وسلوك جديد. هذه هي الفكرة. لكن صاحبنا اللي قلت لكم عنه صعد المنبر وبكل أنا ما أدري شلون قطع على البراد، ترى أنا من الناس اللي مع أنك أنت تدرس العلوم في لغتها الأصلية ثم تنتجها بلغتك وما يناسب بيئتك، توطنها وتعربها تعريبا ثقافيا،
آآ أنت كعربي وكذلك الشعوب الأخرى، وهذا اللي ترى قاعد يصير. يعني الطب في ألمانيا تعال شوفها يُدرّس في اللغة الألمانية. إنزين، في أغلب هذه الدول، لكن هذه دول منتجة للفكر، تنتج ما يفيد مجتمعاتها. إحنا ترى مطالبين بذلك أيضًا، وإن كان لازم إنك أنت تعرف اللغة الأصلية للغة هذا أمر محمود وجيد، ولكن يعني تحتاج إنك أنت توطّن هذا العلم بما يناسب بيئتك، وتعرّبه وتجعله بلغتك الأم، وتفكر في ذلك. لذلك لا يعيبك إنك تنطق أنت بعض المصطلحات بشكل خاطئ، ولا يعيبك إنك أنت تنطق الأسماء بشكل خاطئ. يعني مثلًا الحين مرض الزهايمر، إحنا نقوله زهايمر، بس في اللغة الألمانية جاي من الألمانية ألزايمر، مش إحنا ما ندري عاد بغض النظر، بس إحنا نفهم يعني شنو هذا المرض، ونفهم أعراضه، فقوله مثل ما تقوله بصراحة لا يشكل فرقًا. ولكن يعيبك إنك أنت ما تكون فاهم المفهوم، وتدعي أنك أنت مختص، ثم جاي تقعد بين مختصين وبين جمهور يعني elite، جمهور مختار متخصص، وتيجي تقول له مثل هذا الكلام، وتنقل له مثل هذا الفهم الخاطئ، اللي أنت بصراحة يعني لم تبذل الجهد العلمي، وأنت المختص وتحمل الشهادة، ولا تختص يعني لم تتعب نفسك في أنك أنت تبحث وتقرأ المعلومة وتفهمها وتعيها قبل أن تروج لها وتقول عنها. لذلك يعني بصراحة هذا أمر متعب يعني مؤذي. أنا أقول لعيالنا وطلبتنا إن راجع وراء المختص، راجع وراء المعلم، ولا تعتمد بس على كلامه. لا نثق في المعلومة مباشرةً، وهذا ديدن العلم. العلم يتطور من خلال قدرته على الصمود أمام التكذيب، بسبب قدرته على الصمود عبر الزمن. أي نظرية هي صحيحة مهما بلغت من الدقة 99.9، كما يقول الأستاذ الدكتور المرحوم عبد الفتاح القرشي، أستاذنا ومعلمنا في مناهج البحث، كان دائما يقول هالكلمة: 1 من 10 في الأمية هذه هي اللي تجعل البحث مستمرا ونشاط، يصحح نفسه، ودائم آه، الحركة والتعديل والتطوير.